السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة ماجدة للطبخ. اليوم غنقدموا جميع واحد الحلوى ديال اللوز، او الملوزة، كل واحد شنو تيسميها، بجميع اسرارها اللي تتنجح لك في اول استعمال وتجي مشققة ومعلكة. ما نقول لكمش بنكهة الحامض، كتجي رائعة رائعة البنات. نتمنى لا فيديو ديال اليوم، ولا كنتوا اول مرة كتزوروا القناة ما تنساونيش في اللايك والاشتراك وتبارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم، وشكرا لكم. ويلا معنا نشوفوا المقادير وطريقة التحضير. هنا عندي العقده ديال اللوز، 2 كيلو ديال العقده، اللي مهم 2 كيلو ديال اللوز اللي نقيتهم في الماء سخون وخليته حتى نشف، وضفت له نصف الكميه ديال السكر، يعني كيلو ديال السكر، وديته طحنته عند مال الحلويات. مهم وطحنت من بعد ضفت لها معلقه كبيره ديال روح الزهر، ومعلقه كبيره ديال الكليكوز، وقشور حامضه، لانها هاد الحامض تعطيها واحد النكهه خطيره مع هاد غريبه رائعه رائعه بنكهه الحامض. صافي هنايا مهم انا هنا الكميه 2 كيلو ديال، نحتاج كميه اللي هي وفيره ديال هاد غريبه. هنا غادي نضيف ساشيه، او عفوا غنضيف بعدا الزبده سنترال، المهم اللي ذوبتها، وغنضيف ليها 2 معالق ونص ديال الزبده، 2 معالق ونص كبارين ديال الزبده مذوبه تتعبروها. ما تكثروش باش ما تجيكمش العقده ديالكم جاريه وما تبغيو ديروا. مهم من بعد ما تدخلوها للفران تتسيح ليكم. مهم المقادير هادو مضبوطين. ساشيه ديال الخماره حمراء ما يعادل 7 غرام. هنا غنضيف بيضه كامله، وغنضيف صفر بيضه. صافي على هذا الشكل. هنا غنضيف معلقه كبيره عامره ديال الدقيق الابيض، المهم معلقه تكون بومبي. صافي غادي نبدا نخلط هكا بيديا مزيان هاد العناصر حتى تنسجم لينا العقده ديالنا، وما يبقى زعما كلشي منسجم، يعني مخلطه مزيان. ومن بعد نتلاقاو. هنا غادي نشكل هكا كويرات، مهم على شكل الحجم الغريبه اللي بغيتو. المهم تكون متساويه. عندكم ميزان داك ديال الغرامات بقاو انا مهم انت ندير هنا عيني ميزاني. صافي هنا الكويرات غنبقى هكا غادي نحربلهم في سكر كلاصي سبيسيال. ضروري البنات تخدموا سكر سبيسيال، لان هاد السكر ما تيذوب ليناش وتيبقى لنا عاطينا شادنا في غريبه مزيان. صافي غادي نحطوها ونبقاو نبسطوها شويه بيدينا، يعني ماشي بزاف. غنحطوها هكا في اللاطا. وهنا انا مسخنه الفران ديال البوطه، مسخناه على درجة الحرارة 180 درجة. من بعد مي غندخلها غادي نقص منها ونخلي العافية فوق منها باش تشقق لينا، ومن بعد عاد نطلعوها من الفوق باش طيب لينا من التحت. في الحقيقة كتجي رائعة البنات، تدوب في الفم وما تقيسوش فيها ابدا حتى يتبرد لكم. خليوها في الطبسيل ديالها حتى تبرد، عاد يمكن لكم انكم تحطوها في شي طبسيل. نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم،
وتنشكر كل من دعم هاد القناة بلي كومونتير وبلي لايك. شكرا لكم وشكرا الناس الجداد اللي انضموا الي القناة. تنتمنى لكم فرجة ممتعة ويعجبكم بزاف الفيديوهات، وشكرا لكم، والى اللقاء فيديو مقبل ان شاء الله.